شركة المهندس منسي للصناعات الهندسية والتجريف الحديث تقدم لكم ماكينة تعبئة صابون سائل موديل 505 اوتوماتيك كامل. الماكينة اللي بنقدمها لحضراتكم النهاردة سهلة وبسيطة، تشتغل على كهربة المنزل العادية 220 فولت. بنقدم لحضراتكم النهاردة تجربة عملية على رول شفاف زي ما قلنا. طبعا مقاس الرول ده بنقدر نتحكم فيه من خلال الرول والجرافطة 12 سنتي. ادي شكل المنتج بتاعنا داخل القادوس ستانلس ستيل عالي الجودة. الماكينة بتعبي من خلال البستم الميكانيكي، بشتغل من خلال الدراع ده. نيجي للتحكم بالماكينة. عندي دي الشاشة الرئيسية للتحكم في الماكينة. السي ده عدد الأكياس، ال ده طول الكيس، والاس دي سرعة الماكينة، البي هنا ده الفوتوسيل. عندي دي العدادات اللي بظبط من خلالها درجة حرارة اللحام الرأسي واللحام الأفقي. عندي ده زرار ستارت ستوب، وعندي ده زرار باور اون واوف، وعندي ده زرار اوف في حالة الطوارئ. هنبتدي دلوقتي نشغل الماكينة. هنبتدي نفتح المنتج. ادي شكل المنتج بتاعنا الصابون السائل. زي ما قلنا بنقدر نتحكم في حجم الكيس من خلال الجرافطة. انا دلوقتي بجرب على رول تجريبي، رول شفاف. شكل الكيس لحام رباعي بيلحم الاربع جوانب. الماكينة بتعبي من 35 ل 55 كيس في الدقيقة. ماكينة عالية الإنتاجية. وعالية الدقة. هنبتدي دلوقتي نوقف الماكينة. هنوقف دراع البستم الأول، بعد كده هنوقف الماكينة من زرار ستارت ستوب. ماكينة تعبئة صابون سائل موديل 505 مقدمة لكم من شركة المهندس منسي للصناعات الهندسية والتجريف الحديث، فرع مدينة نصر، تحت إدارة وإشراف مهندس أحمد حسن، مدير فرع مدينة نصر. شرح حسن مصطفى.